من هم السلف الصالح؟ السلف الصالح سلفي وسلفك. السلف الصالح الذين رباهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلف الصالح الذين رضي الله عنهم سبحانه وتعالى، الذين عدلهم الله سبحانه وتعالى، الذين مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو راض عنهم. السلف الصالح صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم من بعد الصحابة يقاس بالصحابة، فمن سار على نهج الصحابة فهو من السلف الصالح، ومن خالف نهج الصحابة فليس من السلف الصالح. ولذلك سادات التابعين من السلف الصالح لأنهم ساروا على نهج صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأئمة الأربعة من السلف الصالح لأنهم ساروا على نهج صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن الأصل في السلف صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكل صحابي من صحابة رسولنا صلى الله عليه وسلم سلف لنا، سلف صالح. ثم من جاء بعد الصحابة نزنهم بالصحابة رضوان الله عليهم، فمن كان على نهج الصحابة فهو من السلف الصالح رضوان الله عليهم، ومن خالف نهج الصحابة فليس من السلف الصالح وإن كان في الأزمان المتقدمة. فهذا ضابط مهم جدا يضبط لنا السلف الصالح رضوان الله عليهم.